استطاعوا. علاش وحدين المعركة ال TGV؟ الصحفيين ديما كيسولوا واش اتجهت حكومة العدالة والتنمية عاد وليتي ضد ال TGV؟ سمحوا لي، انا من 2006 وانا كتبع ال TGV. اول مقال كتبته في 2006، 2009 كنت واخد معركة الجمعيه. دابا غير تخيل معايا الانسان في 2011 كان كيعارض TGV وكيقول لك مشروع فاشل، دابا ولا كيطلع للناس ديال Gen Z وكيشرح لهم كيفاش يطور هاد البلاد. هذا واحد كان باغي يفشل البلاد، كانوا يسمعوا له كرا البلاد فشلات، حاربوا ال TGV ما بغاوش في البلاد، حاربوا شي ناس واحد اخرين، هادي شحال من نفس المخططات، حاربوا السدود اللي كان باغي يديروهم الحسن الثاني، الحمد لله داروهم، حاربوا الميناء ديال طنجة ما كانوش باغيين يديروه، قال لك لا ممنوع غنخسروا فيه غير فلوس، الحمد لله دابا ولا من احسن الموانئ في العالم. ودابا راهم كيديروا نفس الخطط، هي كيتبدل العام، هي العام كيتبدل وكيديروا نفس الخطة. دابا كأس افريقيا وكأس العالم ضروري يخرجوا لك في شي مشروع كبير ويعارضوه، ولكن ضروري كتلقى بعض الناس ما فاهماش تابعينه. عندك ما دير، ضروري ناس تكون فاهمه وناس تكون ما فاهماش، وكل واحد كيعرف شكون يتبع.